السلام عليكم. كما كنت وعدتكم انا جيت لكم فيديو جديد وسوجي جديد اللي غنهضروا فيه على لاميتي اللي كتعني الصداقه. ولاننا كنعرفوا بلي بزاف الناس منا عندهم اصدقاء، وكاين اللي ما عندهمش، كيقولوا ما عرفت كي غيكون داير الصديق الحقيقي كما كنقولوا. في هذا السوجي اللي كان فايت ليه تحط في واحد الريجيونال ديال 2009 جو بونس، ديال جهة مكناس مكناس تافيلات، اللي طالبوا فيه انك تكتب على اسكيل يا فريمون ان فري امي. داكشي باش قررت نكتب لكم اليوم على هذا السوجي اللي غندير فيه واحد لو بلان اناليتيك. يعني ما غنكون انا لا بور لا كونتر، غنكون نوتر، غنقول غير الافكار، هكا ندير تسلسل الافكار بلا ما نحدد واش نحدد لي زادجوفون لي ديتراكتور ديال هاد ليدي. وكما كنت قلت لكم دائما ولا بد كنحترموا لانتروداكسيون لو كور اي بي لا سانتيز. في لانتروداكسيون هاد المره درت لكم تعريف، اون بيتيت ديفينيسيون اللي جبتها غير من راسي، ما حاولتش نقلب عليها في انترنت ولا لا، غير داكشي اللي كنعرف حاولت نستخدمه. بسم الله نقراها لكم. L'amitié est une relation qui unit deux ou plusieurs personnes qui ont les mêmes goûts, les mêmes penchants et les mêmes aspirations et presque le même regard envers la vie. Mais est-ce qu'il y a vraiment de vrais amis? هنايا درت لا كاستيون، حاولت نحطها قريبه للسوجي اللي طالبوني انني نهضر عليه. وديك المره في الفيديو الفايت ما كنتش درت الكاستيون، داكشي باش في هذا الفيديو قررت انني ندير لكم كاستيون باش تشوفوا طريقه اخرى. اما بالنسبه للانتروداكسيون تنهضر فيها على لي زيدي هكا، بلا ما نكون لا نوتر، لا بلا ما نكون لا مع لي زادجوفون لا مع لي ديتراكتور. نقراها لكم. Certes, cette vie a fait de plusieurs personnes des gens sans pitié, sans amour et indignes de confiance. Or, la vie nous donne des personnes qui sont un vrai trésor pour nous. Ces gens qu'on appelle amis, ou bien des vrais amis, qui pourraient nous venir en aide au moment où on en a besoin. Des personnes sincères qui soulagent nos souffrances, pansent nos blessures. Des personnes fidèles qui gardent nos secrets, égayent notre solitude et nous poussent à réagir positivement et à voir la vie en rose. Bref, un ami est un individu qui est à notre service et qui a l'impression de montrer sa proximité et qui a une capacité de donner une valeur ajoutée à notre existence. Cette vie, avec ses obstacles, barrières, ainsi que ses problèmes, nous montre le bon et le mauvais, l'adjuvant et l'opposant, pour qu'elle nous ouvre les yeux sur les personnes qu'on choisit pour devenir nos amis. À titre d'exemple, هنايا ساليت مع الفكرة ديالي وعطيت واحد l'exemple باش ندعمها. À titre d'exemple واستعملت هاد ليكسبرسيون باش نعبر على ليكزامبل ديالي اللي بغيت نعطي، حيت ماشي كنجيني شنو كنبدا نذكر في ليكزامبل ديالي، ولا بد نستعمل واحد ليكسبرسيون. انا هنايا درت à titre d'exemple. Et comme disent plusieurs proverbes, la maladie reste la meilleure situation qui nous prouve l'amitié qui nous lie avec les autres. Et c'est vrai, quand on est malade, les vrais amis nous soutiennent pour affronter notre maladie. C'est quand on est faible qu'on en a besoin de l'aide de ceux qu'on aime, de ceux qu'on juge proches de notre vie. هنايا تنتهي l'exemple ديالي. كما لاحظتوا هنايا درت واحد البروفيرب اللي هو
بحال تقولوا انا ما درتش بروفيرب غير باش نعطي القوه ليكزامبل ديالي. درت خلاصه ديال كاع دوك لي بروفيرب، سوا كانوا اون عرب، سوا كانوا اون جابوني، سوا اون شينوا، سوا اون فرونسي ميم، سوا اون انجلي. ما يمكنش تكتب هذاك باللغه ديالو، كتكتب غير شنو فهمتي منه. وهذا الشيء ولا بد مثلا فاش كيكون عندك فشي بعض المرات كدير مثلا دي ستاتيستيك واخا ما يكونوش صحاح، ماشي كيما كنقولوا طلق السلوكيه عليهم، ولكن عاوتاني تيعطيو قوه لو تكست ارغومونطاتيف، حيت الهدف ديال التكست ارغومونطاتيف هو انك تقنع القارئ بالفكره ديالك. وداكشي باش كنستعملو لي زيكزامبل. شحال ما استعملتي لي زيكزامبل شحال ما عاونتي لو تكست ديالك باش يكون قوي. هنايا في الاخر هضرت لكم على الكونكلوزيون اللي جيت تو سامبلومون وقلت استعملت واحد ليكسبرسيون اللي هو اون غيز دو كونكلوزيون باش نعبر على زعما خلاصه نتاع داكشي كاع اللي فات. وقلت en guise de conclusion je peux dire que mon grand-père avait raison car le vrai ami qui vient spontanément à l'aide de son ami et soulage ses souffrances, c'est un vrai miroir qui nous montre notre vraie personnalité. هنايا استعنت بان جدودنا كانوا كيقولوا لنا بزاف ديال الحكم والعبر، داكشي باش قلت بالله هو كان عنده حق. لحقيتاش الناس ديال زمان كانوا كيهضروا بزاف على العلاقات ديالهم مع الاخرين، كيفاش تعامل، كيفاش تكون، كيفاش هذا، كيفاش كيكونوا الصحاب. بحال سي جو مغابيل بيان كاين واحد البروفيرب كيقول لك صادق صديقا صادقا في صدقه فصدق الصداقة في صديق صادق. هادشي قالوه الناس قدام ماشي ناس ديال دابا. يعني بروفيرب تيحمل معنى كبير. وداكشي اللي استغليت انا في هاد الكونكلوزيون باش انني ندعم عاوتاني الاطروحه ديالي، كنقولها ونعاود ندعم لحقاش هذا تكست ارغومونطاتيف، الاقناع، خصك تقنع القارئ ديالك. استعملت هذيك ان مون غران بير افي ريزون، هذاك ليكسبرسيون هذا. مون غران بير افي ريزون. وفي الاخر بغيت نقول لكم الا كنتو كتوجدوا الريجيونال اكسبيريمونطال الله يعاونكم، كنتو ما تخلعوش، لحقاش كيما قلت لكم الريجيونال ماشي شي حاجه صعيبه، وانتم قادين انكم تجيبوا فيه مزيان. وبالنسبه للاكسبرسيون اكريت، شوفوا هاد الالوان وهاد الطريقه باش كنكتب لكم راه مهمه باش تميز الورقه ديالك على الوراق الاخرين، ما يكونوش بحال بحال. الى سوجي اخر ان شاء الله، و من هنا تنتمنى انكم تكونوا بخير.